السلام عليكم. قبل ما نبدي باللقاء لا تنسى تخلي لايك واشتراك بالقناة ومشاهدة أم الممتعة. افضل طموح عندك تحقق؟ طموح اعلى شيء. اي، لو ما عندك يوم اكو انسان عنده امور حياتيه. اكو باو اكو طموح، يعني هو مستحيل، مو موجود، ما تقدر تقدر شيء عجيب، بس يعني ممكن واحد يخليه يعني قدام. انت المهم انا حقول لك بعدين شو التفصيل. انت شنو طموح؟ قلت لك امور حياتيه مثل تخص المال. اي، مال او وانا عندي اهم شيء انه الحياة بالاخره، اهم شيء انك تقدم عمل بالدنيا يفيدك بالاخره، اهم شيء. يعني انا لازم امن مستقبلي ومستقبل اولادي قبل ما اخذ خطوة الزواج. شلون تامن؟ مثلا انا احلم يصير عندي عمارات. هذا مثل فكرة؟ اي صح. زين، شنو بعد اريد اوصل مرحلة ما اشتغل. فكرة؟ صح. يجيك دخل. هو يعني عمارة هو افضل شيء، عقارات. احسن شغله العمارة. صح. يعني مثلا انت عند استاذ عمار مثلا صار عنده 100 مليون، المفروض يشتري بيها قطعه ارض او يشتري بيها مثلا بيت ياجره. انت الفكرة؟ صح. يقوم يجي دخل. يجي دخل. عندي كومة فلوس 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 فلوس، عندي كومة فلوس. مثل ما شفتوا هذا اللقاء البسيط، ولا تنسون تصلون على محمد وآل محمد. وإذا ما خال لايك واشتراك انزل هسه خلي لايك واشتراك بالقناة وانتظرون المقاطع الجديدة وشكرا.